الحمد لله فاهم، مسحول شويه فاهم، بس ماشي يعني فاهم، بحاول اسجل وبتاع فاهم. والله يا صاحبي انت اصلا ما ينفعش تقارن بحد، انت بالنسبه لي اوجي في حته لوحدك. فاكرين بالتريقة على جسمي بيهنوني فبيضحكوني، جابوا صحابهم فانزهم نقادهم غرضهم يخسروني، بيتريق على شغلي ومن جواهم بيحسدوني، بيقولوا راحت عليا ومشاهير موديل السنه بيدسوني. جرب كل البنشات رديتهم بنش في وشه، لقى نفسه بيخسر فانزو قلب لهم فقرة بلياتشو. اعرض انسحاب بكوز بدت ايدي في ظهر الارجوز، دس ولا عيل في حضره بيرخم على صاحبه القلبوز. عمرو دياب من غير روتانا انتاج ودعايه ما كانش استمر، لو رابك بياكل عيش قارني بتوباك مش بعمرو. بقالك سنه مشهور كان الكل معديك، من بعد ما وايكرو عرضوها ليك وركبوك عافيه على العفريت. كانوا صحابي وعيش وملح وسقهم من الغردقه دهل، انحنوا لك قدام الفانز عشان جبت لهم اعلان بريل. سن اسنانك رصاص اتكسر ومش بديك برايه، حقيقتك انك عويل في الراب بس شاطر في الدعايه. لسه ظاهر مع انك قديم 6 سنين اكبر مني، يعني سلاح لا ده 100 ضدك ازاي تفكر بيها تعايرني. اختارني في المقارنه وانا الوحيد مستمر من الجيل القديم، قول لي راح فين ايكي كوردي كيلا بفرض امين. الفرق على كتافنا شايلين ما بناكلش فري من الكانتين، وانت فارغ راس وجيب اهلك بيهولك البتين. الناقد يعمل بيت ويمجدك في فيديو خدامه، ياسين حطوه على كرسي واسع عليه سنده بدعامه. اركب بسكليتة الخليج وخد السير قدامك، قالك التنين ده شاذ شكله ناس وبيدس اسامه. من كتر كدبك في تراكك مناخيرك وصلت سينا، دس تحت 10 سنين كان ناقصه انترو دبدوبه تخينه. كتب لي عند امه وهو حرفيا ساند على حجر امه، ما تعمليش صغير على الراب هتلبس طرطورك يا حزنبل. كلمتك بيني وبينك راجل لراجل فاكرك سالك، كل اناديل بحر خيالك انا باكل اناديل المالح. بطلع على المسرح باكله مش برقص خطوات بطريق، تشخ سبرت تشخ خلق ابقى طمني على البواسير. اسمح لمسح لك كل كلامك الكذب عن مكي، ما قالولكش انه بنفسه من وسط رابرز مصر طلب ينتج لي. على عرش الراب في مصر كان لسه كومبارس في تيتو، شكلك قدام فانزك ايه كان شكلي كليب جديد. كنت فاكرك حافظ التواريخ بس طلعت بهيم. اسمع صوته في الوقت وهتعرف مين اللي فان لمين. اقل حاجه نثبت انكوا جابها واحده ومتنطين، 15 سنه حسبه بسيطه يعني من 2002. بسلك بيك بلعت الراب خلصت الرابسو على سباكي، لو كنت فن مكي قول لي انت فن لمين. بحب تاكي، بحب ازاي بحب تاكي. بثبت الفريسه بصوتي صدم الودن مش من رقبه، امي ما بنطقش قدامها بشوفها بنزل ابوس قدمها. دي حاجه متاكد فرفور الزمالك ما يفهمهاش، طلبت فلوس للبودره قالت معهاش، خناقه وباتت في الانعاش. يوسف وابيو نفس الوقت تكاثر ذاتي، طلعوا من دولابه قول له ما بدفعش فلوس تسجيل الاستوديو بتاعي. فتح حصان طروادة اتصدم لقى نفسه في ابو ايد، منهج بتسلم صاحبتي وحشه كلامه متركب على ياسين. واجهته بادمانه قال لي خلاص تبقى انت مدمن جنس، قول لهم انها عقده نقص عشان بتاعك ما بيقفش، مش مفردات جنسيه بقول عنك حقيقه. صاحبتك بتحط صباعها في خرمك لو غرضها تشد قضيبك، تاني تاكيد دي حقيقه مش كذب وتقفيل قوافي. بظهر الخافي بعد فضيحتك انت اللي هتحتاج مطافي. عربيته شحار تنزل فانز تزق بالفوتوشوب، سارق خنافه للوين وافكار ولوك من اي سوبر. مصطلحاتي جنسيه معاكوا عشان مش شايف فيكوا راجل، مش اول واحد يشوفك مؤنث ممكن تسال اخوك حمرابي. واحد جاز وصاحبه قرني والتالت صحابه شهروه بالعاجز، كله بيمشي ورا الترند المهم عورك مش هيطلع فايز. النكته بتضحك مره الجرح علامته ثابته، دي نوة التنين بيطلع نار وبيستعرض القوه. لو كنت ضعيف الاستمراري في الراب ضايقكوا، يمكن عشان الوحيد بالجيل القديم ولسه بنافسكوا وراكبكوا. اجي لعب سكول بتعلم اللي فات واللي قات، مدرستك اسلوب المسطول تلاميذ طريه باسماء بنات. تخين يتريق على البراهات اخس يتريق على البيتشات، من قالك ان الطموح ابقى زيك شبه الحرمه الفلات. لو كان البيف حلبة مصارعه بصر على الارض اكتافك، تخين وشغال في السياحه قول حاجه للناس مش عارفاها. بتعايرني بخلقتي شكلك شطه داتا، وانت يا حلو بتعمل ايه؟ انا الواد اللي بينام جنبها مش معاها، انا الواد اللي بينام جنبها مش معاها. قادر اتخيل صاحبته تديله فياجرا وتقفل الاوكرا، زنكي كل يوم ما كانش النهارده يبقى بكره. جمهوري لو شال الونش بيهبط على راسك بالدوزر، 90% من حفلتك كانوا جايين يسمعوا شرموفر. اسمي ابيو فقير في الواد بس عندي غم زاد، رجل من طبقة الشعب وانا مقولكيش على التفاهات. كل تراك يفضحني نخرول على جسمه افيهات، انا احلم منه اسمعيني وحط الاكسات على الحلمات. اعراض انسحاب وجعه اكتر ما بتوجعه البروستاتا، فانز قالوا له كلامك ضعيف الحقيقه واي كرو بالداتا. لو عفريت سرق بنوكيو انت سرقت السوبرمان من مجدي، علاقاتك في الميديا سببها ابوك صاحب ابو رشا مجدي. بصت رجلين ايكي عشان تربع باسم يوسف، شفت كلاب للشهره كتير بس ما شفت زيك يا ابو يوسف. شهر الجمهور زيط واتنين النقاد عليهم اتسند، 15 سنه مش رابر ومن سنه كان شايفني ليجند. المشاهير بيقلدوني طب على الاقل ميكي رابر، بطل حق في الميديا شكلك فن لمصطفى قمر. درجك اوسع من خيالك جنسيه فبلاش تتضايق، يقبل يعمل اي اعلان الا اعلان العلبه الذهبيه. جرح في كل بار وانت برد كوميديه مش مؤذيه، التنين مش عاجبك تتشبح فتشبه نفسك بيا. من حين لحين بقلب تنين وهين السين وبخ نار، بمثل راب مصر
وانت كومبارس في مسرح مصر. وزن الدب انا باخدك نطر وهبدا على سكينة البت، بخليك ترد على نفسك لساني ارفض منك زي العيل ابو بربور وبمسح لك قرفك في كوب. شخة الراب المصري خد صنفرة بدل ورق التواليت، زي بدايتك دور كومبارس مجرد طبال ورق اسفل. سميتني دراجون هيلب عشان خدتك على القعر هبد، غيرتها لدراجون هيلف عشان حرسك ده برجعك للخلف. خسران الساوند كلاش لا شك اطلع نوريهم الفروق، لا انت في يوم هتبقى امينيم ولا احنا حواليك زنوق. شايل عدتي على ظهري سايب مكان لجثتك في الشنطه في شغل الدعايه، بتبيع نفسك اسرع ولا المنتج؟ فصلتك بالتسقيط امسك السلك عشان احطك على الشاحن، يلا اطلع ضحكني في تراك واتريق على مجرم. ولكن بمناسبة مجرم ولكن اللي نزل 2009 وكان ساعتها عامل طفرة في الراب المصري كل الناس حبته، اخونا عامل فيديو 2013 اسمه سيركي، لازم تخشوا تشوفوه. يعني مش عارف ازاي واحد يبقى عامل فيديو زي ده ويتريق على مجرم ولكن. خشوا انتوا واحكموا. وكلمت الاكس تنزل من كرامتي على ما انزل فيلم 6، نزل من كرامتي على ما انزل فيلم 6، نزل من كرامتي على ما انزل فيلم 6.